السلام عليكم شباب، فيديو جديد. فيديو اليوم يا شباب راح نفجر package كفاراتسخيليا تفجير. اليوم راح اطلع كفاراتسخيليا 100%، وايضا راح افجر هذا ال package يا شباب. اليوم نزل مع package كفاراتسخيليا. طبعا شباب، قبل لا نبدا الفيديو، اتمنى من اي شخص يشوف الفيديو يضغط like ويشترك بالقناة. يا اخي، ليش ما حد يضغط like؟ اخر فيديو نزلته 60 مشاهدة، ما حد ضاغط like، بس واحد. ليش؟ لا تخليني ادعي عليك. يعني انتم تجبرون الواحد الا يغلط، الا يقوم يمسلت بسوالفه. لا تخليني ادعي عليك، ودعاء الام مستجاب. ما ادري ايش دخل دعاء الام، بس دعاء الام مستجاب. الله يكسر ايد اي واحد ما يضغط like. زين، لا تخلوني اغلط، لا تخلوني ادعي. شباب، اليوم راح افجر الباكجات ذني مثل ما قلت لكم، بس قبلها عندي package دروغبا. اليوم راح يطلع لي دروغبا ان شاء الله، يعني اليوم راح اطلع دروغبا من جوا القاع. بسم الله، عندي فتحة مجانية. بسم الله، يا رب يطلع لنا دروغبا. طبعا هذا ما له علاقة بالفيديو، بس حبيت اشوفكم انه حظي اسطوري وراح اطلع دروغبا من فتحة واحدة فقط. ادري كل العالم عندها دروغبا، بس انا لحد الان ما عندي، بس راح يطلع. شوفوا، مثل ما قلت لكم، طلع لي ديدي دروغبا يا شباب. حظي نار نار، حظي نار، اسطوري خرافي. شوفوا، لا، ما طلع لي دروغبا، طلع لي افضل من دروغبا، طلع لي هذا اللاعب الاسطوري. Okay. المهم، شفتوا حظي اسطوري، فراح نفجر package كفاراتسخيليا مثل ما قلت لكم. Okay، طبعا شباب، اول شيء راح نفتح على هذا ال package. تدرون شو اريد من هذا ال package؟ يعني ما اريد بس لاعب واحد، اريد افضل لاعب بال package اللي هو جمال موسيالا. بس جمال موسيالا اريد، فما اريد غير لاعب صراحه، اريد جمال موسيالا. Okay، سمعتوني بيس؟ سمعتوني football؟ بسم الله، يا رب يا رب جمال موسيالا. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما تشوفون يا شباب، الحظ نار. يا رب جمال موسيالا، يا رب. بسم الله، جمال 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 جمال. Okay، طبعا شباب، هذا يشبه جمال موسيالا، يعني نفس الشكل، ف راح نعتبر انه جمال موسيالا طلع لي. يعني ما اريد من هذا ال package يا اما كفاراتسخيليا او اشرف حكيمي او لاعب بايرن ميونخ، حتى ما لي خلق اقرا اسمه والله. فبسم الله. طبعا يا شباب، انا ما راح افتح بس فتحه واحده، راح افجر ال package مثل ما قلت لكم. هاي الفتحه الاولى هيك مجانيه بس، وراح يطلع لي ان شاء الله كفاراتسخيليا مثل ما قلت لكم. كفاراتسخيليا يا شباب، بسم الله الرحمن الرحيم. كفاراتسخيليا، يا رب يا رب يا رب. الحظ نار يا شباب. بسم الله، كفاراتسخيليا، كفارة. Okay، والله عبالي شفت الوان طلعت ومدري شنو، عبالي لاعب اسطوري. يلا عادي. بسم الله الرحمن الرحيم، نطير 100 coins. طبعا شباب، 100 coins راح اصرف. متخيلين شنو 100 coins راح اصرف على كفاراتسخيليا؟ بسم الله الرحمن الرحيم، كفاراتسخيليا، يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم، كفاراتسخيليا. طبعا شباب، يعني تعرفون حظي وهاي، مثل ما شفتوا الحظ نار اسطوري، طلعوا لنا الوعيب اساطير نار يا شباب. فلا تنسون تضغطون زر ال like، تشتركون بالقناة، تفعلون زر التنبيهات مثل ما قلت لكم. ان شاء الله تنكسر ايده ما يحط like. من الاخير، باختصار اقول لكم، ان شاء الله تنكسر ايده ما يخلي like. من الاخير اقول لكم، وبس، goodbye، انتظروا الفيديوهات الجايه.